عندنا مدرب ما بيقتنعش ان في حاجه اسمها تبديل قبل الدقيقه 80 الا للظروف الطارئه. تمام، انا نفسي افهم يا جماعه، هو حد يقول له ان هو ممكن يعمل تبديلات عادي يعني بين الشوطين وفي الشوط الثاني؟ ما انت ميرينو بقاله ربع ساعه 10 دقائق قاعد بيديك سيجنالز ان هو بدنيا خلاص مش قادر. هو مش قادر لان هو في ماتش باريس اللي فات عمل شغل بدني كبير جدا وقاعد بيضغط كتير جدا، والماتش ده برده نفس الكلام، قاعد واخد رايح الملعب رايح جاي رايح جاي ويلعب نص ملعب بعدين يروح يحاول يلعب مهاجم بعدين مش عارف ايه. فباين قوي في كام لقطه قبل الغلطه اللي هو غلطها دي كان بيفقد الكوره. كان بيفقد الكوره كده، اللي هو الكوره تجيله يقوم فاقدها تركيز مش قادر يرجع ياخدها تاني. اي حد عنده ب 2 جنيه عينين واقف بره على الخط كان المفروض يسحبه بقى خلاص، نزل يا عم كالافيوري ولا نزل ترني ولا نزل اي جن ازرق، ما انت نزلتهم كده كده، ما انت نزلتهم كده كده، مستنيين ليه لما يطرد؟ تمام، انا نفسي افهم ما بيعملش تبديلات ليه؟ ما انت عندك سلوت في الدقيقه 60 او حاجه و60 منزل ثلاثه، منزل ارنولد ونونيز ومش فاكر مين تاني، تقريبا اليوت او حاجه. انا نفسي افهم ما بيعملش تبديلات ليه كل مره كده، كل مره كده؟ ليه نوانيري ما ياخدش دقيقه واحده؟ يعني انت عندك لعيب شاب جدا على الدكه موهوب وكل الناس بتتكلم عليه، كان متوهج جدا في اول الموسم، وانا طلعت اتحمست قعدت اقول لك ويمين يامال ومش عارف ايه. دفنته وما بقيناش نسمع عنه خالص. في تفسير واحد للموضوع ده، في تفسير واحد. يعني انت ماتش زي ده طيب، يعني انت في تفسير ان هو قدام باريس ما لعبش غير دقيقتين في الماتشين، وفي تفسير ان انت النهارده ما تديلوش شويه وانت عايز تكسب. انت يعني خايف على ايه؟ ما احنا خلاص يا ابني الدوري راح والشامبيونز راح، انت خايف على ايه؟ يعني بتحافظ على المركز الثاني، يعني ما احنا هيضيع مننا، ما هيضيع مننا. انا نفسي افهم تبديلات ارتيتا، ما بفهمهاش ليه بيتاخر جدا كده في التبديلات.